السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا الفيديو يا الاخوان عبارة عن زوج حلقات ومحتواهم هو الصعود من ال heroic لل grand، وإلا عجبكم هذه الحلقات راح نديروا الصعود من ال grand لل grand master بما يجيوش الفيديوهات طوال ويجي فيهم الملل. المهم الاخوان ما تنساش like، اشتراك، let's go. واضح شيري. Ya, ada kau lah peti sila. GG. لازم نلعبها وانت. GG GG. يا ودي علاه ماشي. استنى ما تخليش يسلك. شي تسلك. هاي هاي هاي، هذا داهم في الزون. وافوليد. واحد موقف فيك. بوشي بوشي بوشي. بار. وعليه خليه لي خليه لي. يروح خليه. اريد. مات للاسف الاخوان. هنا خسرنا هذا ال gameplay بسبة واحد ال clan دخل معنا من العشوائي. ما تنسوش. عاود ماشي. باي جروزا اكس 3 عليه. نشتوق قبل ما يطيح. بوشي بوشي خونا بوشي. طيحت واحد. جي. جروزا الدمار الشامل، تلعب بها من قرب من بعد من. خليه. جي. كما تشوفوا يا اخوان هاد ال squad قدرت انها تعمل لنا ريمونتادا ولينا في score 3-3. شوفوا اخر جولة كيفاش راها تفوت. كسر. صحيح انا مكوفرين في هشام. اخدم. واحد نوقه. جي. جيبو شيكو. قال الاخر انا حسبته بقى واحد اللي بوشيت. فنش. جي. هذا I'm pushing. I don't know what they should. 25 مات. تشيلد نوك. وين رايح؟ فيهم بأي سلاح يبربروا هذا. ها اروح دير شراك دير. تسرق الكيلات والله ما نوصل. انا ما ضيعت. يلا جيب صاحبك كان يستنى فيك، خليه هو. ايه. لا. انا جيت باش جي دير. مات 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 مات، خليها خليها خليها. تلجا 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 ايفا ما تفنش. جي حط الجوارين. ما عندها ما دير، هذه ما عندها ما دير بوشر. خليها لي، خليها خليها ما تفنش. مات. زوج مع بعض. ما تسرقوهاش. راكم تشوفوا الاخوان في هذا ال gameplay تلاقينا مع كلاوات ال grandmaster، شوفوا كيف درنا لهم. يا ودي طيعت زوج. بوشي بوشي خليها تتخلط. بوشي بوشي لا FPS. Knock knock knock، اضرب finish. من رجلي عذب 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 عذب. ها شي سهلة عندك 300 مات. واو ولا وان طعم. خليه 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 خليه. طيحته طيحته. فيها فولي دا يا يضربني وان طعم. ما كنت وين ما تضرك. ضربه الواحد في المنظر تاعو ماشي. متطابقة مع كل شيء متطابق. في ضربة في ضربة فيني. المهم l'équipe الا عجبكم الفيديو ما تنساوش like commentaire باش نحط لكم الجزء الثاني. تهلا.